سلام خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو كامل في صحة جيدة يا ربي. جيت نشارك معكم تقسيم الميزانية. حبيت نقول لكم بلي خلاص هنا les vacances، ولينا ترتبنا في ديورنا، خلاصوا المناسبات، الدخلات، الخرجات. انا في الصيف تخلط لي نفقد السيطرة، قريب ندخل في العشوائية. راكم على بالكم دخلت بزاف وخرجت بزاف، والصيف يحب دراهم والمصاريف، تعرفوا باش نكافئوا روحنا، وكل واحد كيفاش يكافئ روحو على حسب الميزانية تاعو bien sûr. المهم والوحدة وكيفاش تغدي نفسها باش تجي هذيك الطاقة وال énergie باش تكمل العام ديالها. انا نعتمد على الورقة وستيلو، هاني نقول لكم نعتمد على الورقة وستيلو. حبيباتي نجي نشارك معكم انايا، لكن غير المصروف فقط. انا نشارككم المصروف، اما الباقي الاظرفه كل وحده حره واش راهي حابة تقسم. هنايا راني نقول لكم، هنايا شوفوا راني لامتهم كل وحده شحال. هنا راني مدايرتهم 5 5 5، واحد بيقول مليون مليون مليون. دوك تشوفوا كيفاش في سياق الحديث كنت تعرفوا واش راح ندير. قلت لكم كاين اللي حبت تشري طوموبيل، كاين اللي تقشش دارها، كاين اللي باش تكمل البنيان تاعها، كل وحده وهي حره واش راهي حابة دير. voilà حبيباتي، انا نعطيكم الفكرة وانتم على حسب عائلة افراد تاعكم، زائد ناقص. كاين اللي عندها ولادها صغار ماشي كيما اللي ولادها كبار، كل وحده كيفاش. شوفوا انا عندي 4 اظرفه فقط خاصة بالمشتريات من مواد غذائية، خضر، فواكه، لحوم، واش ياكل ولادي. المصروف تاع البركة تاع ال supérette عندي 1.5 مليون. من داك كان يشفى كان صغار كان مليون، وبعد 1.2 مليون، 1.3 مليون، اني نطلع بشوية لحقت 1.5 مليون. لكن صدقوني خياتي 1.5 مليون الكثير من الأساسيات والقليل من الكماليات، القليل جدا من الكماليات. هذا وش يجيبوا لي. mais الحانوت ما زدتش ندخلو، شتو نروح واش كاين في الحانوت نجيب طوماطيش concentrée، les épices، الزيت 5 لترات، السكر، الحبوب، les pâtes، les couches لولادي، الفرماج بدون داك الفرماج تاع شهر. شوفوا كل حاجة في هذاك الظرف، تسمى هذاك الاظرفه الباقية هذاك تاع الاحتياج اليومي الاسبوعي. وهادو ماني نحسب فيهم، هادو ما شتي la paie تاعك زعما نقول راجلك يخلص 7، تنحي هادوك الزوج تديريهم de côté، شغل ما يكاشهم كامل راجلك ما يخلصهمش، فهمتوا؟ ماشي من هالادخار هذاك اللي ما يتمسوش تنحيهم. اللي حبت تنحي 3 اللي على حسب كل وحده كيفاش راهي حابة تزرب تلحق لهذيك الحاجة اللي حبتها، فهمتوا حبيباتي؟ قلت لكم اللي تقدر تنحي مليون، اللي عندي يخلص راجلها 10 تنحي 5 وتخليه 5، على حسب الحاجة اللي راهي تحب ديرها وحبت تلحق ليها، فهمتوا؟ ماشي نحكموا ومن بعد واش ندير زعما خصو ولادي حوايج نروح نشري حوايج، واش خصهم زعما les cours. انا عنده les cours وليدي زعما نتفاهمه مع الشيخه من شهر لشهر، فهمتوا؟ من شهر لشهر. كل حاجة نديرها juste مع شهر، فهمتوا؟ زعما عندي حوايج قلت لكم، ولا عندي كاش مناسبة، ولا عندي نزرب نحيها قبل ما نبدا ندير هاد الاظرفه، ومن بعد ما تبقى، parce que قلت لكم المبلغ رانا نحينا له راسو، la paie انا طيرنا لها راسها، الباقي نقسمهم قلت لكم باش شوفوا الا كان حوايج ولا كان ما عبايش انا زعما قولوا لي وشنو زعما ماليش انايا les analyses ما باليش، كل وحده واش عندها حد سنة la paie هذيك تاعها باش ديرها، ومن بعد ما تبقى زيد تنحي دراهم ال supérette تنحيهم كيف كيف، ومن بعداتك يقعدوا لك غير تاع الاسبوعي كنتي فريتيها. الا عندك électricité، الفواتير والانترنت كيف كيف، نمشي نخلص الانترنت juste مع الشهر، ومن بعد la paie تاعي نبدا نقسم فيها، ماشي ندير ظرف الانترنت والكهرباء، ظرف الملابس، ظرف الصحة زعما ولادك الا مرضوا، ولا ظرف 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 نرجع حاجة كوارت. لا لا، واش راني حابة ندير كي تحتم لك الامر تروحي لهذوك الدراهم اللي راكم مخبيتهم، ماشي كل حاجة ورقة كي حاطه في قوجه ورقة 100,000 50,000، فهمتوا؟ وانا هذا الاسبوع الاول قسمته على زوج، شوفوا déjà راني بديت منه، قسمته زعما côté نكتب واش راني حنشري الخضرة ولا واش راح نطيب، على هذاك الاساس نقضي الخضرة تاعي، الحليب، الخضر، الفواكه، اللحوم. شوفوا ما غطوش الشمس بالغربال، الشي راهو غالي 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 vraiment، كل حاجة هي غالية. تسمى مليون ماشي تقولوا لي بزاف، juste ولا غير juste يا خياتي. زعما exemple من هاد المليون بنتي سحقت parapluie جبت منه شريت زعما باليش انايا خضر فواكه، نلقى روحي قيس قيس ما دنيتش لهذاك الدراهم اللي خليتهم اللي قلت لكم la paie نحي لها راسها. نطير لها نصها. ما رحت اليوم، رحت من هاد الاظرفه. اللي حبت تحط كتر تحط كتر، اللي تحب تحط اقل تحط اقل. وبالنسبة اللي يخلص اللي راجلها شهر، ماشي شهر، يومي، تسيي دير اظرفه تاع يومين، تتعلم دير تاع يومين. هذا الاسبوع تاني كيف راني نقول لكم ندير منا واش راح نطيب ومنا الخضر، فهمتوا؟ ونزيد نحكم مليون ونحطو لداخل كل اسبوع 8 ايام. دايرة انا 8 ايام، 8 ايام، 8 ايام هكا، من السبت للسبت، لا من ذاك السبت للحد. كنت تعرفوا قلت لكم لي راجلها عامل يومي، زعما قضات تاع اليوم وتاع غدوه، نهار الثالث الدراهم اللي يجيبهم ما تصرفهمش، parce que عندها تاع اللي قضاتهم في النهار الاول والنهار الثاني. وقتاش تلقى النتيجة؟ على اسبوع. تلقايه النهار هذاك اللي ما صرفت فيه، النهار اللي اخر اللي ما صرفتش فيه، تلقاي روحك الله يبارك خبيتي 100، 200، 300، نقولوا يومي، قوت يومي. انت واش ديري من هذاك؟ تقدري من هذاك تاع la journée طيبي لهم قيس يومين. شغل تتعلمي ديري هادو الاظرفه بحاجة بسيطة، لو كان بيومين، ب3 ايام، ب4 ايام. قال قضياني تاع يومين، قضياني تاع 3 ايام، على بالكم والله تسهل لكم وتلقاو روحكم. ما تمشي ملي تنوضي وانتي تدوري، خصتني هادي، جيب لي هادي، عمل لي هادي، من داك يروحوا دراهم هكذا كنتي ما قضيتي حتى حاجة لدارك، غير سقايط وحاجه تافهين، وانتي خاصاتك الاولويات كامل. ومن بعد تروحي غير الحاجة السهلة اللي تزربي تليكيديا بها وليداتك، فهمتي حبوباتي؟ هنايا تاني في الاسبوع الرابع نحسب 5 ونزيد نحطهم في الاسبوع الرابع. والله يا هاد الميزانية راني متابعتها مدة مدة، وانا افتخر بهذه الطريقة parce que عندي مدة متابعتها وحققت كامل الحاجات اللي حبتهم. الحاجة اللي ياكلوها وليدي ما نحرمهمش منها، درت لهم الاظرفه تاعهم spécial تاع الماكلة تاعهم وحدها، ما شحيت لهمش عليها، والاضري وتاع تخبيه وحدها. واذا كنت في بنيان ولا كنت عارفو ما نشريش كامل كماليات. ولا باش نزيد نقول لك مصروفي انا ومصروف وليداتي، هاني قلت لكم انا كي تكون خصتني حاجة قبل ما نبدا كامل نقسم هاد الاظرفه نروح نشري، سوا حوايج ليا، لوليداتي، كنت تعرفوا حنا نسخصونا بعض الامور، فهمتوا؟ نروح نشري. وبالنسبة لزعما الديكور تاع الدار، شتو هادو من الاظرفه مي تقعد لي 100، 200، 150 ولا 50 على حساب. قلت لكم داك الزوج يجيب لي من عنده، تما راني ن profiter l'occasion منهم. هادوك نروح نشري بهم كش حاجة للدار، décoration، كنت عارفوا نسا، ولا حاجة ليا لينا منهم ن profiter. ما نروحش حابة حاجة نروح direct لهداك المبلغ الكبير ونروح نجبد منه هذاك، لا لا، هذاك شغل ما خلصتوش، ما يكزيستيش، فهمتوا؟ ما يكزيستيش. هذا هي الطريقة تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم وخديتوا فكره. هذه الاظرفه قلت لكم قسموها، الا كان شهر، اسبوع، اسبوع، اسبوع. قسمتها فوق 15 يوم، 15 يوم ما خرجتش فيها كامل، دخلت فيها حيط، ما نكذبش عليكم دخلت فيها حيط. عاد درت عاود وليت لهذا الاسلوب. قلت لكم 15 يوم جاني بعيد والخضره طول لي فريجيدار، وداك ما كاين وين تخلص لي، نضطر اني نزيد نجبد. نحب انا ما عجبتنيش، عاود وليت اسبوع قريب قصير، تم تتحمسي شغل وقتاش يزيد تدخل عليك اسبوع واحد اخر، فهمتوا؟ ابي قلت لكم ديروا تاع 3 ايام، ديروا تاع يومين. هاليك بوروقه وستيلو، شوفوا وليدي واش خيان خاصو كاع، شريت له هنا تاع الادوات المدرسية هذه، كل حاجة بورقه وستيلو. قلت لكم عاود وليت لهاد الطريقة تاع الاسبوع، تمتم يخلص يجوز واش كملت لميت، شغل تتحفزي، فهمتي؟ بصح كي ديري على المدى البعيد يجيك ثقيل. خياتي انا نقول لكم هنا ما حبيتش كامل نركز لكم على الكماليات، ولا نقول لكم انايا ظرف تاع البنيان، ما نقدرش نقول لكم انا ظرف تاع البنيان ولا ظرف تاع الطوموبيل ولا ظرف، هادو كنتو ديروهم. انا عطيت لكم الفكرة فقط، انا عطيت لكم واش ت consommer، واش تستهلكوا. وان شاء الله تكون عجبت لكم la vidéo، وان شاء الله تكونوا خديتوا منها يا لو كان فكرة صغيرة ولا تفصيل صغير. والباقي الشهرية انا نقول لكم كل وحده ومتطلباتها واحتياجاتها. انا عندي حاجة كي نحب نشري حاجة حتى تخلص الشهريه، كي تخلص الشهرية لتما نروح نشريها، زعما قال تلفزيون ولا فريجيدير ولا طابله، مهما كانت اي حاجة نقول لكم من الكماليات، اي حاجة تخلص la paie وجاز بخير وعلى خير، ما جانا حتى ظرف اللي نروح نسلف فيه ولا باش نروح نصرفهم، فهمتوا حبيباتي؟. وني قلت لكم وان شاء الله اني درت لكم هذا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم ولحقت لكم الفكرة. وقلت لكم راني درت لكم جولة في ال supérette كي ديتكم تقضوا معايا، ودرت لكم كي قضيت الاسبوع القضيان الاسبوعي، وهاني زدت درت لكم تقسيم الشهري. ان شاء الله تكونوا نلتوا واستفدتوا منه. وهنايا كنا كملنا la vidéo، نقول لكم السلام.